جلمبو مع بابا. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا سؤالات شير وسبسكرايب كومنت على الكومنتات الاشعارات. يلا نبلش. هلا احنا رح ننزل عشان نصير يلا هلا عم ننزل على الدرجات. احنا إلنا كورونا عندنا كورونا عشان كده بابا هو طلعنا على البحر يا جماعة. أنا جبت تلفوني عشان أتسلى بشي. يعني يا جماعة إحنا جبت تلفون واحد. الساعة 27. بس بابا من ايه هلا احنا اخر الشارع عشان نلاقي سيارة. نزل هذا كمان. يا اخي بشكل تحديني نشري ناخذ الدولار. اوكي وهلا يا جماعة أنا بدي أصلي أنا أصلي على السوبر ماركت. صباح أنا ما بدي أشتري الشيء. لا بحبهاش هذا. طيب بدنا هذا. شو هذا؟ جلي. تعالي أنا بشتري الشيء. اندومي. بدنا نشتري يا جماعة اندومي. أنا اختار الشيبسي كامل بيتزا. كامل بيتزا. هلا بعد ما اشترينا بالسوبر ماركت رح نوقف سيارة عشان نروح على البحر ونطفي الفيديو. ولما نطفي عشان البحر ولما نطفي الفيديو ونوصل البحر بنشغله. خليكم معنا. نجف شكل خبز يلا. خلاص نشوف هيدي.
وين رايحين يا حلوين؟ البحر. نجيب جلمبو. طب هذا اهم شيء، انه السواق تبعكم يكون لانه ذوق وابن محترم هيك، يعني وشه بشوش، وحابين انه ايش نستضيفه عندنا على الاستراحه. شو رايكم؟ موافقين؟ موافقين؟ وهو كمان حيلعبكم على المراجيح وعلى كل شيء. موافقين؟ في الاستراحة يا بابا. عارفة ليش؟ يلا بس شكرا. عفوا. لا شو؟ أريح خشينا في اللغة. احنا عيب. ايش معنى دغيا؟ يعني عفوا. دغيا معناها يعني عفوا، بس يعني نحن البحر. سوري. هو قال يعني ريال 30 عشان شكرا. طب وانت احلى، بتعرف وش يعني تغازلوا هيك؟
ان شاء الله انزل معكم. كيف انا معكم؟ كيف نلاقيك يعني من باقي السيارات؟ خذ رقم ورن علي لو سمحت. هيا هلا احنا وصلنا البحر هلا احنا وصلنا الكافي. هناك الكافي فرح نحط الشرطة جنبها. احنا هلا بدنا نحضر كمان بالليل بتيجي الشرطة. الله يرضى عليك. نسكر سماعات، خذ سماعات وخذ الحكية. حياك الله. الله يسامحك بانوار النبي، الله يسامحك بانوار النبي. ما في حاجة. لا يا بابا، إيه هذا سيدو. هناك في حاجز. حاجز الشرطة. وهي بنعمل لك هيك. بخالف القوانين. بياخدوه على السجن. فهنا هون في مركز شرطة. كلمة سيدو، كلمة سيدو. نعم. كلمة سيدو. لا سيدرا تعال كلمة سيدو. بقول لي سيدو هذا، طب سيدو في البيت. بقول له لا سيدو هذا. اهلا وسهلا فيك. حياك الله، اهلا وسهلا فيك، شرفتنا. فعمو ودانا هذه. يعني كنت انا سيدو ما شاء الله. سيدو اعطانا هذه حاجة. فهون هي الحاجة. يعني اي حدا مخالف القوانين الشرطة بسرعة بتشوفه بتاخده على السجن. انا ما بحب امشي من هذا الطريق لان اكيد رح ياخذونه. فكمان يعني مشيتين ثلاثة خطوتين ثلاثة نوصل للكافي. قاعد تعالوا وقف هون. حلو المكان هون. البحر كثير حلو البحر. رح نصوركم ان شاء الله فيديو. اذا وصلتوا الفيديو مليون الف مشترك رح نصوركم فيديو احنا بنسبح بالبحر. ان شاء الله. مشتركين احنا عندنا وصلنا 200,000 لايك. لايكين يعني لايك ولايك. هناك الكافي عند الشرطة. هون برضو في ناس بيلعبوا رياضة. بدنا نجرب يوم من الأيام نلعب. نجرب؟ لازم أفتكر ما يكون معنا شيء يعني. فالمرة الجاية واحنا برضو رح نسبح رح نجرب نعمل كل رياضة. يا بابي. طب احنا كمان مش لابسين يعني رياضة. طبعا احنا مش لابسين اواعي رياضة عشان ننزل يعني. المرة الجاية رح نلبس اواعي رياضة So
اي تفضح منك زباع؟ تفضل. بدي تفضح؟ لا. بابا ساعده عمو. بط زين. بط. لو هلا احنا بمدينة كثير نجح يعني ونجحت يعني ما بتخوف بعد إذا بيجوا الشرطة بياخذوك يعني. بلش. الشجر كبير احنا كنا على كافي بابا شو اسمه؟ رام كتير حلو واحنا طبعا بحر غزة. هلا رح نجيب جلمبو. هلا خلينا دعم. يلا خليكم جماعة. هلا احنا رح نجيب ابو جلمبو وخليكم انا اخلي الفيديو عشان تفهموا يا خلق. يلا ما بدنا نسبح لأنه المرة زي ماما قالنا لا نسبح. احنا رايحين عشان نجيب ابو جلمبو. ياي يلا خليكم معنا. رح نمسكه ميجر. انا خايف فلس حيعضني. يلا خلونا نجيب ابو جلمبو. يلا هلا رح نمسك ابو جلمبو ونشوف
امسكوا. مش كذب. عن جد عضني انا عضني عن جد. خليهم يمشوا خليهم يمشوا. ايوه خليهم يمشوا عشان شو مش راضيين. ايش مالهم؟ ايوه شوف صغير. حاجة كلام السكن تقول صغير تقول قطول. يلا يا ست عن حلا. ايش بدك؟ شيء مرتب يعني. بس الصفار في سلطة حلوة زي قطعات مش طبيعية. هلا شباب. يلا احكي احكي. هيو ابو جلمبو هيو طلع اخذني يبدو وطل الكاميرا. هيو سيرة طبعا يا جماعة. بابا قدام بابا وين دمه وينه؟ مي
حسكة، هذه حسكة بيصيدوا فيها يا بابا. اطلع عليها اطلع عليها. يلا احنا بالبحر قاعدين. بابا لا منور. عليكم السلام ورحمة الله. بدنا نصور فيديو. بابا يلا هلا وقت الفطور. طيب بس لقيت يحضر بصوركم وبعدين نبدا ناكل. لا لحقك ولقيته. لحقك وبعدين بنبدا ناكل مع بعض. عملنا عيد ميلادنا. بابا ماشي عملنا عيد ميلاد بالدار. بابا ماشي عملنا عيد ميلاد بالضبط. عباري عليك. بابا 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 خلاص. بابا
عيط نازلة. وهي الفتة اللي عاملاها الحنان، هي اورجيك اياها، شيء مرتب. احنا هنا كان عيط يا. ايش اسمها؟ اسمها لكوسي. سيدة؟ سيدرا. سيدرا. القيتها حيصير يتابعكم يا بابا. وش تصير مشاركة وهذا فلو وهذا؟ يلا. إلنا أظن 3 مشاركين لأن احنا عملنا قريبا مش من زمان. يلا سوينا بعدين حدث بعدين يس. مرتب ولا لا؟ بدك تكون تحت الكف المرة. والله هي اللي بدك اياها. يعني كيف بدك تحت المرة؟ هنا هي بدها عن جد والله خلص بخلي حاضر ولا هم. أمام هناك. كيف يا بابا كلناها؟ ضلت شيء فيها؟ ضلت شيء؟ والله ضلوا يستنوا فيا. والله ما رضوا ياكلوا. اوعى انت مركبة بس حيخلي يكتب على الأرض. طفا يا بابا طفا. يلا حضروا لي فطور يلا. باكل هذا الزيتون من ايدين عمه. لسه جديد. كيف كويس؟ جديد زين. بقول لي ايش هذا مش عارف، بقول له فتة حمص. فتة ايش بتقول؟ شو هذا عدس؟ ايه؟ شكلها فتة عدس؟ لا هذه فتة حمص. شايف كيف عملوه؟ بقول لي ايش هذا؟ بقول له فتة، بقول لي ايش هذا؟ بشوف بالجبنة هذا جايبه معك الزيت مشان؟ لا من عند سعد. عندك هاي؟ بدك كمان زيت؟ لا في هي محل هذا لا هذا اللي انا اخذتها من عنده. يرضى عليك والله انك كريم. تعاقد يا هات ندير هات. لا هات بس بحبها انا. ولدي عليك. طيب ماشي. ايه بزيت يا بابا. الاول احنا. طيب يلا كمل الفيديو خلاص. ما حدش يجي عنا. يلا. وهلا يا جماعة نفطر. حنعد الفطور يلا خلينا نفطر. يا ولاد. هلا صار وقت الفطور. جبنة مع فلفل أحمر وزيت وزيتون وزعتر. يلا خلينا نفطر. جبنة. حبيت. جماعة كتير